ايه يلا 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 جيتا. لك اهلين ممثلنا المشهور معلم جيجر باللي شغل الفنانين والفنانين. بلا ممثلنا المشهور وبلا شيء بطيخ ولا. اول شيء الحمد لله على السلامة، انا طلعت من السجن. الله يسلمك يا رب. شوفي ما عاد بدي الشهرة خيو. لك شو ما عندك شهرة؟ ما عاد بدي، ما لك شايف التعليقات من كذا يوم شو كاتبين لي؟ خروف ومعاق وما ما عاد بدي شهرة يا ابو ليث. لا شي يا كاتب لي جيجر. ارنب وشي كاتب لي خروف لك هدول كلهم بيغاروا منك لانه انت شوي ثانية. ما ما مو شغلة غيرة يا ابو ليث، هالتعليقات السخيفة انا ما برضاها والله. كرمال فيديو انت تضربني فيه وانا ما عاد بدي خيو. انت بتعرف انت صيتك لوين وصل؟ لوين واصل؟ بتعرف انه انت قبل ما تدق الباب مين دق لي وحكى معي؟ مين كان عم يحكي معك؟ حكى معي، بتعرف انت مسلسل وادي الذئاب؟ ايه بعرفه. مورو. ايه حكى معي مورو شخصيا وقال بدي جيجر ياخذ محل تشيتين عشان تمثل انه تشيتين مات بالفيلم. ما بدي يا ابو ليث، ما بدي يا زلمة، بلو بدي انا كان الي سمعتي الي اسمي بين العالم يا ابو ليث. طيب شو المطلوب مني؟ هل انت انا رقبتي سداده لك جيجر؟ لازم ارد حقي. رد حقك شلون يعني؟ لازم اضربك كذا كف انا بين العالم، العالم تشوف هذا الفيديو، انا ابى اضربك هالمرة. ليه جيجر؟ يلا روح. لازم اضربك ابو ليث. ضروب. معصب انا جواتي، بدي فش خلقي فيك. ضروب جيجر. مشكلة ضميري عم بيعذبني، انت رفيقي من كذا سنة. جيجر معلش ضروب، خذ رد اعتبار وخلي الجمهور كله يعرفوا انه اليوم جيجر ضرب ابو ليث. ضروب. بضربك يا ابو ليث. ضروب. انت بتحب تنشهر ولا ما بتحب تنشهر؟ بحب انشهر. يا اخوان انشهر.